هاد ال banderole اللي كترفعو جماهير الرجاء، وبالضبط من فصيل ال Green Boys. ال banderole عبارة عن طائر الاسم ديالو ال quetzal، والالوان اللي فيه شبيهة بال drapeau ديال فلسطين. وهاد الطائر هذا كيعيش غير في الجبال والغابات، وبالضبط في امريكا الاستوائية، وكيلقبوه بطائر الحرية حيت هاد الطائر ما كيبغيش اللي يحبسو ولا يديرو في شي قفز ولا يشدو يسد عليه. الا شديتيه ولا سديتي عليه كيقتل راسو مباشرة، كينتحر. يعني هاد الطائر كيموت على الحرية. الفكرة اللي بغاو يوصلوا ال Green Boys هي ان هداك الطائر كيجسد مشجع رجاوي وكيموت على الحرية، بما ان هادشي اللي كيعيشو جمهور الرجاء من اعتقالات بالجملة من الفصيلين، ووضع قيود وتضييق على المجموعات في السنوات الأخيرة، والقوانين اللي بانت مؤخرا ديال craquage يساوي ال huis clos ومنع التيفو إلى آخره.